السلام عليكم الإخوان. بالنسبة للأثمنة ديال إصلاح التليفونات اللي كنصاوبو حنا في الحرايفية، كاينين واحد الأثمنة اللي كل بلاصة والثمن ديالها. هادي باش الإخوان الفنيين يعرفوهم وحتى اللي ما فني يعرف، لحقاش الأثمنة ما متناسقاش بين هاد البلاصة ولا بين مدينة ومدينة، ولا بين حومة وحومة، ولا بين بلاصة وبلاصة. تعرفوا أن كاين المحل اللي تيكون بنادم إلا بغا يكريه تيكون غالي، إذن ضروري تيكون واحد شويه الصيانه عنده تتكون واحد شويه زايده ديال، المهم ماشي بزاف على حسب، المهم اللي تيلعب الدور في هاد الصيانه هو الجوده، على حسب المحل اللي غادي تصاوب عنده، واش تيصاوب داكشي زوين ولا ما تيصاوبو. الصناعي اكون على يقين انه تيطلب الثمن. بالنسبه للكونيكتور، كاين لي كونيكتور عادي مثلا ديال شي نوكيا مسمار، مثلا شي واحد بيصاوب هاد نوكيا مسمار بحال هاد المسمار هكا، هذا تنقولوا ليه نوكيا مسمار رقيق، هذا مثلا تقدر تصاوبو بواحد 20 درهم، 20 درهم، 25 درهم، 30 درهم، على حسب البلاصه اللي فهمتي، على حسب حتى الزبون تا هو تيلعب دور، تا كاين الزبون اللي درويش، كاين اللي مثلا هذا تبي تصاوبو كاع مثلا كيتصاوبو ب 30 درهم 25 درهم كذا. علاش تكون دابا الزياده مختلفه من بلاصه لبلاصه؟ حيت دابا هذا ممكن يمشي يجيب من واحد البلاصه يخسر عليها ليسانس كذا، مثلا حتى بحال حتى الرميله خصو واحد 10 دراهم ديال الالي والروتور على قبل هذا باش انت يصاوبوا لك، ممكن يكون عنده بونوكازيو كذا يحسبوا لك واحد 400. المهم على حسب كونيكتور، كل كونيكتور كاين اللي الكونيكتور كاين التليفون اللي تيتحل بالسخون، حتى هذاك تيكون ثمنه بوحدو. كاين اللي تيكون الحلان ديالو ساهل، حتى هذاك ثمنه بوحدو. وكاين اللي تيكون فيه صمتة كومبلي، تتجي تتركب صمتة تتشريها مثلا ب50 درهم ولا 40 درهم ولا 60 درهم، تتجي تركبها تمشي قدام البلاصة اللي تيبيع هادشي ديال كذا، تتجي تتحل مثلا تتمشي بحال لوط 5 ولا كذا، دايرة تقريبا الصمتة 30 درهم. وكاينه وحده مزيانه دايره 40 درهم، تتجي انت تتركبها تجيك 60 درهم 70 درهم حسب لاقاش فيها. انت تتمشي تغدا تهز الموتور تهز الطاكسي كذا، ضروري واحد شويه كذا يجي يحل المسائل. الاخوان ديالنا الفنيين باش يعرفوا باش غادي يصلحوا البلاصه، شحال من واحد تيسولني هذا السؤال بشحال غنصاوب هادي كذا، اشنو بغيتي دير البلاصه انت اللي فيها بغيتي مثلا تصيفط شي واحد وتسول على هاد الكونيكتور شحال، هو غادي يقول لك مثلا 30 درهم ولا 40 درهم، المهم تجي تقول ليه اخر ثمن كذا، وحاول يكون ثمن مناسب على حسب ديك البلاصه، ويكون بنادم فهمتي يكون الثمن الجوده، تكون الكونيكتور الجوده ديالو مزيانه، وتكون الخدمه مزيانه. فهمتوني دابا الاخوان؟ المهم اللي تكون فهمتي ويكون الثمن مناسب، حتى البلاصه اللي نتوما فيها يكون الثمن ديالكم مناسب، بنادم يصاوب واحد الثمن اللي غادي يسلكو ويسلك الاخر، فهمتي؟ انا ضدتي واحد المنافسه، اما واحد حداك مثلا وانت تبدا تهرس فيه مثلا، انا ضد هذه الفكره. اما مثلا نتوما جوج ولا ثلاثه في البلاصه وتبي انت تهرس ليه كذا، مثلا انت تبي تصاوبو ب 40 درهم ويجي واحد اخر يصاوبو ب 20 درهم، يبقى فهمتي باش يبي يدير لك ديك المنافسه ديال والو. لحقاش الخاسر الاكبر في هذه المنافسه ديالها كتجي نطيح على السوق، على اللي حدايا، وهذاك اللي حدايا طيح على السوق، الخاسر فيها هو انت. وحتى الخدمه حتى هي ما تكونش بواحد الجوده اللي تتكون زوينه، مثلا تيجي تيلبق لك الراق صافي كونيكتور هاك الراق تمشي تخدم به انت يومين سيمانه ولا 15 يوم صافي خصك تعاود ترجع عنده، تيقول لك لا راه خصك تعاود كيما تيقول مثلا في الطريق تعشى جوج المرات، مثلا انت بغيت صاوبتي كاع 20 درهم ارخص واحد تعاود كذا، ما يفوتك حتى السيمانه يقدر يخسرك تعاود تجي، يقدر يقول لك لا راه زيدني واحد 4 انت بشحال صاوبتي. اللهم صاوبو من الاول بواحد الثمن مزيان وتكون الجوده زوينه ويكون داك الشيء مخدوم مزيان، ماشي فهمتي؟ دابا المصاوبه راه ماشي بالثمن، المصاوبه انت الا بغيت تصاوب تليفون خصك تعرف عند من تصاوب، وتصاوب حتى الثمن يكون مناسب، وتكون الجوده حتى في المصاوبه الجوده، ماشي انت تصاوبوا لك صاوب لك كونيكتور ولا فيشي ولا كذا سيمانه صافي يخسر لك، ها انت ديرو هو مشى لك، ها انت خصك تعاود تصاوب، ها انت شحال خصك 20 درهم اخرى تصاوبتي مثلا ارخص ثمن، هو شحال ديال الكونيكتور كله والثمن ديالو، انت انت بغيت تمشي عند واحد اخر ضروري يبيع خصك عاوتاني 20 درهم بقات كل سيمانه. علاش ما تصاوبش كونيكتور بواحد الثمن مناسب؟ داكشي اللي قال لك كذا اللي غادي يسلك تقول له تصاوب ليه مزيان، والكونيكتور يكون مزيان وتعطيه الثمن المناسب اللي غادي يسلك انت ويسلكو هو، تيخدم لك داكشي بخير، انت تربح وهو تيربح، ماشي كيما قلت هاد القضيه كل سيمانه تصاوبوا دابا سيمانه ولا يومين يخسر لك هي والو.
تعشيتي جوج د المرات، تمشي كاع ترجع عندي ضروري خصني نوقف منك واحد 20 درهم اخرى. وهاد اللي كتبقى ديما انت في هذاك تتشوف تتعيا تتمشي عند واحد اخر وتتصاوبو مزيان بثمن مناسب مزيان وتتهني راسك صافي ساهل عاوتاني غبر عليه. هذا هما اللي تنقولو بالنسبه لهاد الناس اللي تيطيحوا الثمن. هاد الناس اللي تيطيحوا الثمن راه الخدمه ديالهم هي هادي، كون على يقين ان الخدمه اما تيتعلم اما الخدمه ديالو معربزه، اما يلاه بدا في كذا ويقول لك ديك تربيه الكليان ولا كذا، هو تيتعلم باغي يصاوبوا لك كاع هو فابور ما عندوش السوق يصاوبوا لك كاع ب 10 دراهم حيت هو تيتعلم. عوض الدور يمشي يخلص عليها كذا يجي تيقول لك انت عارف راك المهم تصاوب عنده كذا كذا يخربق لك هنا صاوب وهذاك ما صاوب يقدر يقول لك خصك كذا كذا يقدر يخسر لك كاع تصاوب كونيكتور يخسر لك مايك تصاوب مايك بغيت تصاوب مايك يخسر لك شي لعبه اخرى. هو ديما مفكوك ديما هو غرضو هي بغى يتعلم وصافي وباش ما صاوبوا لك راه بقاش لا بغى يمشي فهمتي. هادشي اللي اللهم الاحسن ديما المعلميه لقاش المعلم الاوريجينال اللي تيصاوب كذا راه ميمكنش غادي يصاوب لك بواحد الثمن اللي هو غادي يضيع فيه هو غادي فهمتي. المهم يصاوب لك داكشي مزيان والبياس يكون مزيان هذا هو المهم ديما. وبالنسبه حتى لافيشورات كلها فيشورو ثمنها كاين تيصاوب مثلا كاين فيشوري تتصاوب ب 350 درهم 300 درهم 200 درهم 100 درهم كاين تتصاوب ب 700 درهم كلها فيشورو الثمن ديالها حتى 1000 درهم 2000 درهم حتى 3000 واقيلا حتى 5000 درهم الله اعلم. كاين شي فيشورات حنا باقي لا ما عارفينهم تيصاوبوهم الناس خاليين ديال شي تليفونات كاع ما تيبانو حتى هما فهمتي. المهم هي يكون الثمن مناسب تزيد واحد البركه واللي يكون هذاك حتى هو تكون انت متفق معاه اللي جاي عندكم الكليان ديالكم تصاوبوا لهم بثمن مناسب والجوده ديما الجوده ديما الخدمات الجوده يكذب دابا الكليان هذا تصاوب ليه ما تيشوف والو تجمع ليه التليفون ما يمكنش غادي يدخل الوسط ديالو. ولكن الا كانت الخدمه مزيانه والجوده وداك الشيء راه كون على يقين انه هذاك غادي يجيب لك الاخر والاخر غادي يجيب لك الاخر وديما رابحين انت رابح هو رابح وكل شيء رابح. المهم هادشي اللي تيكون في هذا السير مثلا المايك كاينه 40 درهم كاينه 30 درهم كاينه 70 درهم 80 درهم 100 درهم على حسب المايك. كاين كل مايك كاين المايك اللي يتباع بالصنطه ديالو كاين اللي مايك بوحدو تيكون الخدمه ديالو الا بغيتي تركبو صعيب تبقى واحد تقدر طيح جوج مايكات ولا ثلاثه فهمتي. داكشي على حسب الثمن مختلف ما عمر يكون واحد الفني مثلا واحد الصناعي اللي تيصاوب الثمن تيصاوب الاخر كله على حسب داكشي اللي تيسلكو ويسلك يحاول يرضي حتى الكليان حتى هو يصاوب ليه بواحد فهمتي باش حتى هو يجي عنده يربح. المهم بواحد الثمن مناسب مزيان ليه ومزيان للكليان ويكون داكشي زوين والخدمه راه هي كلشي في هادشي راه الخدمه هي كلشي خدمه تقول لا خدمه والتلكونيكتور اتقي الله فيها الا ما اتقيتيش الله في هاد الخدمه راه ما عنده راه دير العجب ما حتى واحد ما ضروري اللي فوق راه تيشوف فيك وما عمو غادي تربح الا كنتي في الدخل ويكون على يقين واخا تكون ما باش تصاوب ضروري تكون تتخاف الله تعالى والله تيبارك لك في هذاك ما تيتسمى الرزق ما فهمتي الله تيبارك لك في رزقك. وبالنسبه للشاشات كما قلت راه كاينين الاثمنه كاينين اللي وكاين بالنسبه للتقتيلات كاينه التقتيل كاينه 50 درهم كاين اللي تتصاوب ب 70 درهم اللي تتصاوب ب 100 درهم 120 درهم على حسب شنو عندك. كاينين اللي التاكسيلات رخاص كاين التاكسيلات غاليين بحال الترند مثلا راه تقدر تصاوبو بديك 70 درهم 80 درهم حاجه زوينه اوريجينال الا بغيتي تصاوب لك شي واحد تقدر تطلع حتى ب 120 على حسب الكاليتي. دابا ديما المصاوبات الكاليتي اللي بيصاوب لك هذاك المعلم اللي بيلاقاش الكاليتي يكون ما كان تزيد في الثمن وكل ما زدت في الثمن تزاد عليك حتى انت في الثمن. هذا تقدر تصاوبها عند واحد ب 50 درهم ولا ب 40 درهم هذاك بيصاوبها لك ب 80 درهم هذيك تقدر هذيك الجوده ديال هذيك ماشي بحال ديال هذيك لا في الضربات ديالها لا في كذا كذلك لا في شي الجوده ديال هذيك اللي في ذاك الثمن ماشي بحال الجوده تكون ناصحه وكذا تكون طوبل الثمن. ومن الاحسن ديما الحاجه الزوينه هي اللي مزيانه وما داكشي اللي تضيع فيه وقتك. مثلا بغيت تصاوبها بالفريال العيانه ديك اللي ما كانت اللهم صاوبها ب 100 درهم احسن لك ولا حتى ب 2400 احسن لك من هذيك اللي ديما الكاليتي يكون زوين الا بغيتي تخدم التليفون ديالك كيما كان وكذا ويكون داكشي مزيان وتقون ما فيهش بقاش كما قلتي ما المعلم اللي تتصاوب عنده هو اللي
والد ديالو هو اللي تيكون عنده خبره كذا المسائل. وحتى الناس المبتدئين كاين الناس مبتدئين كاع دغيا تيدخل لخدمه واحد كذا تيولي احسن كاع من هذاك اللي في الخبره تاع على حسب العقل ديال بنادم ماشي. الله فرق العقول وفرق الذكاء وداك الشيء، وراه كلشي الحمد لله تيسر الله. ولا خدمتي داك الشيء مزيان راه الله تيبارك ليك في داك الشيء، وحتى انت الخدمه ديالك تكون مزيانه. مثلا واحد التالي الكونيكتور ديالو شحال من مده راه ضروري وقت ما كانت شي حاجه ولا في كذا راه في جاي عندك تيري وانت رابح منه والحمد لله وبخير وعلى خير. ومثلا سميتها السلكويات الاي سيات، كل اي سي وثمنه. كاين اللي تيتخدم 100 درهم 150 درهم 200 درهم 300 درهم 400 درهم. كاين حتى السلكويه اللي تخدم حتى 10000 حتى 500 درهم. كاين تخدم ب 40 على حسب الاي سيات وعلى حسب التليفون والخدمه ديال التليفون. لقاش التليفون كاين غير اللي بغيتي تحل هي التليفون خصك قايد الواد وشوف انت معرض لافيشو تقدر تطفى عليك، معرض الكارت ميه تقدر تطفى عليك، معرض بزاف الافات. مصيبك على صافي. راه انت لو بغيت تحلو باش توصل لهاديك البياسه راه تتفكر الف تفكيره وتفكيره. ما الا كاين كاع شي تليفونات صعاب كاع انا والله بسبب الحلان ديالهم اللي تقدر تضرب غير ديك الطق مشى لك كلشي، انت ضربتي كلشي بالزيرو. والله الا تنحاول نتجنبهم كلشي بالزيرو تيضرب. اللهم حاول بنادم يتجنبهم ويهني راسو كاع. وبالنسبه لهادو الكاميرات عاوتاني تيتبدلو كل كاميرا وثمنها. كاين اللي 30 درهم 50 درهم 70 درهم 80 درهم وغادي انت على حسب الكاميرا وعلى حسب حتى الا كانت قليله تتكون ساويه الثمن. المهم بنادم يحاول التليفون بغى يصاوبو بواحد الثمن يدير باعتبار على داك الدرويش ولا الدرويشه اللي جابو يصاوب. لحقاش راه اي واحد تيصاوب تليفون الا راه الله يحسن العوان. كان بنادم في الاستطاعه ديالو راه يرمي كاع داك التليفون ويشري تليفون جديد باش ما كان. راني بنادم الله يحسن العوان كاين اللي التليفون ديالو فيه المعلومات ديالو تصاورو كذا كله عنده السبب ديالو باش غادي يصاوب داك الشيء. المهم تصاوب ليه داك الشيء مزيان ونبينا عليه السلام. ديما اتقوا وجه الله في الكليان والله غادي يسر ليكم. والحمد لله ما حتى بنادم تيتقن خدمته راه كلشي تيدوز مزيان. والخدمه راه هادشي ساهل، راه تيبان لبنادم واعر في كذا راه ساهل. اي حاجه دازت لك على الراس ديالك وعاودتي دوزتيها راه تجيك من بعد ساهله. هادشي اللي كاين وبنادم ديما يجرب لا فيشورات. ديما الا مشى عند اللي بغى يصاوب كذا يجرب قدام باش فهمتي. هي فيها واحد الضمان، هي ماشي مشكل. هي ديك العاده بتبقى غادي جاي. اللهم جرب عنده ديما بين نشري شي فيشور نجربها قدام اللي تيبيع لا فيشورات. جربها مزيان كذا كذا. كما قلت الناس اللي في مراكش اللي في مراكش تيبيعوا في لا فيشورات راه باينين. كاين يوسف وعبد الواحد ومصطفى راه كاينين. كاين الشنطر الاول والشنطر الثاني كاين المكناسي وكاين اللي حتى اللي في الدوديات عاجل. هذاك عاجل راه ديال السلعه. هذاك راه عنده حتى هو سلعه يا سلام. هو اللي تنتقداو من عنده نيميرو واحد. حتى الدراري شنطرير هذوك هاد شنطار وعبد الواحد. هاد شنطر عبد الواحد ولا يوسف وسميتو يوسف اللي في القيصريه والدراري مصطفى اللي معاه ولا المكناسي هادو مختصين في التكتيلات ولا فيشرات عندهم داك الشيء يا سلام. هذاك راه مختص في السلعه عنده ديما الجديد. الحمد لله كما قال هذاك ديما الجديد. ولازم يتوكل على الله ويتعلم. ديما خبره راه هي كلشي. راه ديما الخبره في هاد الصناعه. ديما ما عندك تزيد اليوم على غدا اليوم على غدا ان شاء الله تيكون داك الشيء فهمتي. يحاول بنادم يتعلم في ديال عباد الله. ديما تنقولها في اي حاجه. ديما بنادم يتعلم في داك الشيء الخاصر فقط. يتعلم مزيان يخسر هادي ما عندوش المشكل. المهم الكارت ميرات راه موجودين. التليفونات لافير راهي موجود. داك الشيء هز السلكويه واحد السلكويه ويعدل داك الشيء بعين يشوف داك الشيء واش مزيان واش كذا عاد باش يقيس ديال عباد الله. ان شاء الله الله راه تيسر ليه. ولا نسيت شي حاجه الثمن ديالها راه ممكن تسولوا لينا ونجاوبكم. مثلا البث المباشر الاخوان ديالنا الا شي واحد عنده شي مشكل في التليفون سواء فني سواء ماشي فني انا درت شي مباشر ان شاء الله. غير الكونيكسيون اللي تكون ضعيفه بيسولني على شي تطبيق كذا ولا شي تليفون فيه شي مشكل راه نجاوبو مباشره. الا درت شي مباشر ان شاء الله جيو مرحبا بكم. واللي تيسول على المباشر بحال هكا فيديو مباشر يسولني لتحت تما يكتب لي لتحت ونهار ان شاء الله ندير شي وقيت
اللي عنده شي مشكل في شي تليفون نحلو ليه ان شاء الله غير راسو هكا مباشرة على حساب العلم اللي عطاني الله تعالى. والله لا تيخلص هادشي اللي كاين. ونتوما راه الاخوان ديالنا والاصدقاء راه غادي ان شاء الله يستافدوا مزيان، سواء عنده هوايه فهمتي، فهمتوني، سواء عنده هوايه هادي ماشي مهنه ولا شي حاجه، سواء عنده مهنه سواء ما تيعرف كاع، نقدروا نحلوا ليه شي مشكل هو اللي يقدر يكون مستعصي من المباشر غير يسولك هذا ونديروا شي وقيت، وان شاء الله راه غادي يكون خير. هادشي تنتمناو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وامسيه سعيده. ديما اللي احتاج شي حاجه مرحبا به يسولني ونجاوبو، راه ما دايره شي سؤال، هاد اللي سولني تنجاوب. اي مشكل عند شي اخ معنا هنا في هاد العائله ديال اليوتيوب اللي معايا الاصدقاء ديالنا راه تنجاوبو اي حاجه، نجاوب على قدره العلم ديالي اللي عطاني الله، وانا على حق، حيت انا هاد الشيء هي نقطه من البحر، انا يلاه تنتعلم وباقي تنتعلم وتنتعلم، وهذا الشيء اللي عطا الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ومسيه سعيده الاخوان ديالنا.